سلسلة حلقات في السيرة النبوية العطرة يقدمها لكم الدكتور عبد الرحمن حماد، أستاذ التاريخ الإسلامي بالجامعة الإسلامية العالمية في إسلام آباد وجامعة الأزهر الشريف بالقاهرة. فأمة بلا تاريخ بلا شك أمة بلا ذاكرة، أمة بلا هوية. وتكمن أهمية التاريخ في أنه يجنبنا أخطاء السابقين إذا ما وعينا أحداث التاريخ وعيا حقيقيا. أن السيرة هي الأفعال الإجبارية، مثل ميلاده صلى الله عليه وآله وسلم ورضاعه ومعيشته، وحتى النبوة إجبارية، كما أخبر الله جل جلاله: الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. وخرج المسلمون من هذا الحصار بعد 3 أعوام، بعدما ذاقوا ألوان الجوع والعذاب في داخل هذا الحصار، حتى إن صراخ الأطفال والنساء كان يسمع من خلف هذا الشعب. أيها المشاهد الكريم، هل إذا قدم إليك في هذا الزمان أحد الكفار معروفا، هل تكافئه عليه كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، أم تقول إنه على غير الإسلام؟ فرسول الله صلى الله عليه وسلم ضرب لنا مثالا عمليا في أخلاقه في داخل بيته صلى الله عليه وسلم، ولأن البيت هو المعيار الحقيقي لإظهار أخلاق الإنسان. الرسول صلى الله عليه وسلم المصطفى المجتبى الذي يوحى إليه، الذي أسري به، الذي عرج به إلى سدرة المنتهى، تراه السيدة عائشة بشرا من البشر. ولقد تجلت مظاهر تعامله صلى الله عليه وآله وسلم مع أهل الكتاب في كثير من المواقف، منها مثلا حرية اختيار الدين. فلقد عاش اليهود والنصارى في كنف المسلمين في المدينة المنورة، وبعد رسول الله صلى الله عليه وسلم في سائر الأقطار، وما قتل يهوديا ولا نصرانيا بسبب ديانته.